خليني امسح هالبريق عشان يحقق لي امنياتي هالجني الاحمر. هلا ايش بدك مني يا زلمة؟ بدي اصير ملك وهن يكونوا خدامي. انا اسف يا رفقاتي، بس والله ما بايدي، هو هيك بده. ابري كده ابري بونك. تفضل قلي الأمنية اللي بعدها، يلا أنا ما عندي وقت لحتى أخدمك. يلا بس شوي، بس اكل. والله شي طيب. شايف هذا الكلب؟ بدي اضربه. تمام. هي هي امنيتي، خليني اضربه بالطوة على راسه. خذ هاي. كني شربان اليوم حليب الابطال. لا عم تضربني، تعال هون. حول لي انا جردون صغير. لا لا عم بمزح معك والله. والله عم بمزح معك، رجعني حالي يا كلب وخليني اهرب. ها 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 ها. هات هاي لهون، اذا انت زلمة بتجي بتاخذها مني هلا تلعس اجري. هلا يا جنجوني الاحمر بدي يجي لعندي راس البانجانه. هاي اول امنية بدي اياها، انت رح تجي لعندي هلا، فهمت علي ولا شو؟ بري. هلا انت رح تعيش مكاني بالزباله وانا رح اعيش بالبيت. انا ملك هالبيت، سمعانين ولا شو؟ طبت البوظه يلعن تحتها. يلا معلش بنشرب عصير. الأمنية اللي بعدها بدي تضرب حالك كف. ايش ليش ما عم ترد علي؟ رد علي لك جردون، خد هاي. انت جحش خليتني اضربك. خليني اطلع من هالبيت، شد واحد جردون كيف بس يضرب الجني الاحمر. انا اسف يا رفقاتي، والله ما بيدي، هن هيك عم يعملوا فيني. لازم تاخذوا منه البريق عشان ارجعكم على حالكم. بعد ايش عم تعتذر منا بعد ما سويتني جردون؟ ما انا سويتك جردون، هذا راس البانجان الجحش الحمار، شلون خلى راس الفحمة ياخذ البريق منه مثل الجحش. والله اني حمار. والله صدقت، هو جحش عن جد. ايش نلاقي له حل؟ لقيته. وينك يا راس الفحمة؟ ايش بدك اقول لك جردون؟ إيه انا الجردون ما بتحسن لي بقى، انت ايش شو؟ خليني اهرب. ها بيصدني شرف من الجردون، خليني اجي اقتله. تعال هون. اخ راسي يا جحش، والله لأعفص بتمك. هاي انت يا منغولي يا منغولي، يلا سلام. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لقطتك. فرجيني ايش فيك تساوي؟ خذ هاي. عب. اطلع يا الجني الاحمر الازرق. انا بدي يرجع راس البساطة على حاله، يلا حول لي اياه. ابري ابري، عامل لي حالك زلمة، خذ هاي. والله لأعفص بتمك يا جردون، شوف وش بدي اعمل فيه لخليه عبرة لمن لا يعتبر. تفضل امشي معي ولاك. هلا عندك اميتين، انا بدي يرجع البيت على حاله بس بدي هيك، فهمت علي؟ طيب مثل ما بدك، ابري ابري. هذا هو القط اللي بيرعب. ايش في انا بطبش على طلعوا علي. هلا بنصحكم تطلعوا لاصحاب القلوب الضعيفة، لازم يطلعوا. يا رب. والله لا كسر راسكم، سرقتوا ابني يا جرادين، والله لا ادعس بتمكم واحد واحد. تعالوا لهون. رجع لنا مصراتنا، رجع لنا مصراتنا. طيب برجع لكم الحساب يوم الحساب، يلا السلام عليكم. ولينا يوم يقتلوني بالسلاتة. تعالوا لهون والله لا ادعس بتمكم. خلاص راعوا. يا ابني اشتقت لك كثير، انا بحبك كثير والله. اليوم مش على فروجة. ولي هذا ايش قصده؟ خليني اهرب. هلا ايش قصده مش على فروجة؟ ما فهمت عليه انا. قصدي بدي اشويكي محل طوايات، خليني اخذ طواي بعدين ادعس بتمن. تعال هون ولك جردون، وين راي؟ والله تعبت. ولي هذا دا يشويني، جاب الطواي. خلاص يلا بنخلص من جردون، انا رغديان تعال موت. يلا تعال لك جردون والله. يلا شيلي معي يا بنتي، يلا. برافو عليكي. تعال هون ولك جردون، والله لا شئت ما. شلونك اجي، قصدي جيري حبيبي. يلا سلام يا بطاتي الاعزاء، يلا سلام، يلا bye، الله يعطيك يا جيري على الجنة، قول امين. يلا bye وانتو معي ان شاء الله، قولوا امين. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ايش قصدك انا شيطان؟ تعال هون والله لا شئت امك. خليني اهرب. والله رح نشتاق له لهاد اجي، قصدي جيري. اطمنوا ما رح تشتاقوا لي لاني معكم. اوه جيري، ايه جيري انا جيت معكم، يلا bye.